ورجعنا لكم مرة أخرى. ويمكن في مصر عندنا اتعودنا أن يكون لكل مناسبة عادات وتقاليد خاصة. في شم النسيم لازم الفسيخ والرنجة والبيض. في بعض الأعياد المسيحية دايما بياكلوا قلقاس. عندنا كعك العيد اللي دايما اتعودنا ان احنا لازم يكون موجود وما ينفعش ان احنا نعيد من غيره. مظاهر كتير جدا اتعودنا عليها. شم النسيم اتعودنا على الترمس، ايضا حاجات كتير جدا. عشان كده النهارده عايزين نتكلم عن الاعياد والعادات والتقاليد المصرية الجميلة منذ أجدادنا الفراعنة وحتى هذا الوقت. وخلونا نرحب بضيفتي العزيزة الأديبة والناقدة زينب العسال. أهلا بحضرتك معنا. أهلا وسهلا بحضرتك. يمكن أنا عايزة أتكلم عن البعد الاجتماعي والتاريخي والديني للاحتفال عند المصريين. والله الشعب المصري من أجمل الشعوب، يعني شعب بيحب الفرحة. نعم. بدأت يعني حضرتك قلتي الأعياد بداية من المصريين أجدادنا طبعا، المصريين القدماء. فأول عيد هو كان عيد توحيد القطرين. نعم. الملك مينا. الملك مينا اللي ماما برضو واحنا صغيرين نقول نرمر. فهو ده بالظبط. فده كان الاحتفال الاول للمصريين، وظل هذا الاحتفال على طول. يعني استمر فعلا. استمر هذا الاحتفال، وهو احتفال رئيسي لانه الوجه القبلي والوجه البحري بقى خلاص يعني. طبعا. فالاحتفال ده كان هو البدايه. دي كانت بداية الاحتفال بالمناسبات نقدر نقول الوطنية. نقدر نقول المصري القديم يعني أهم حاجة كان عنده إن هو يحتفل بكل ما يمر بيه. يعني لو بيبني قصور أو أهرامات، فكان بعد نهاية الهرم، بناء الهرم، يبقى في احتفال. الاحتفال ده الملك أو الإله، هما كانوا يقولوا عليه الإله كان يطلع ويوزع العطايا والهدايا. نوع من إثبات القوة وولاء الشعب ليه. وده كان على مستوى، يعني مستوى مصر كلها. نعم. فده من الحاجات المهمة قوي قوي يعني. وده اللي خلى ان في كتير من المعابد، كتير من الاهرامات. نعم. حتى مش بس الثلاث اهرامات اللي احنا في اهرامات تانية عندنا. بالزبط. ايوه بالظبط. من الحاجات المهمة قوي قوي للمصري، احنا بنقول كلمة مصر هبة النيل. أنا بشوف لا، إن المصريين هم اللي خلوا النيل، لأنه يعني النيل بيمشي أو بيجري من أفريقيا في الجنوب أو في الوسط لحد مصر. نعم. فين الحضارة الوحيدة اللي هي قامت على ضفاف نهر احنا النيل؟ نعتبر من أعظم الحضارات اللي قامت على ضفاف النيل. هي يكاد يكون هي الحضارة. هي الحضارة. نعم. الأولى. وعلشان كده قلنا الأرض السوداء. وأنا عايزة أقول الأرض السوداء بمعنى مش إن الناس فيها سود أو أفارقة، لا، الأرض السوداء معناها إن الأرض الخصبة. نعم. لأن الطمي عندنا أسود. بالظبط كده. إحنا أسود، وأرضنا طمينا اسود، وعلشان كده غني، وزراعتنا من احسن المزارع. يعني اراضي الدلتا كلها من الاراضي الخصبه كلها لان هي دي نتيجه طرح النيل. نعم. الدلتا. فكان المصري بيحتفل بإله النيل. نعم. لانه حاسس ان ده هو صلب حياته. النيل هو صلب حياة المصريين. فيه زراعة،
فيه رعي، فيه حياة، حياته قايمه على النيل، على وجه النيل، عام. قايمة على النيل. بالظبط. فكان ده موجود. كان عندهم معتقد ان النيل ده بيجي منين؟ من دموع إيزيس على أوزر، إيزيريس يعني إيزيريس. جوزها. فشوف دموعها جريت، فخلت الشعب اللي هو المصريين يبقوا في حالة من الغنى ومن الرفاهية، بحيث هم بيزرعوا، يعني كان في زراعة القمح، في زراعات كتيرة زرعوها، وكانت الزراعات ديت لازم تروح، يعني نتاج المحاصيل دي لازم تبقى مع الإله لما في حالة الوفاة، فيبقى ياخد معاه الحاجات ديت. نعم. هو كان بياخد بعض العينات من كل هذه الزروع، وكانت بتتحط معاه. بالظبط. نيجي نشوف منها مثلا قرص الشمس، اللي احنا بنقول عليه قرص دلوقتي. يعني احنا لما بنطلع في القرافه بنقول انا هاخد القرص معايا، بقول انا هاخد القرص معايا، لازم دي قرص الشمس. القرص ده قرص الشمس. شوف قد ايه الانسان المصري محافظ على تقاليده وعلى اللي كان في وجدانه من آلاف السنين. انا اسمع كمان ان احنا وحوي يا وحوي دي برضو يعني ليها معنى فرعوني برضو. اياحة، ودي كانت من يعني من الملكات اللي هم كان ليها دور كبير. نعم. فكانت اياحة ديت خلوها منها وحوي يا وحوي اياحة. فالاحساس المصري لم ينفصل، المصري الحديث عن المصري القديم ابدا يعني. اكيد حدث موجود طبعا، ده الاحتفال ليه ملامح مختلفه عندنا. شم النسيم هو عيد اسمه بيسموه شمو، يعني يشموا النسيم الجديد. شم النسيم عندهم كان من الحاجات اللي اولا النيل، فيجروا يبقى فيه مراكب. المراكب دي فيها زينة، المراكب دي في النيل، وفي كل فرع من يعني اقليم مصري فيه نيل بيحتفل. نعم. فيه نيل، فيه الملانة، دي اساسي عندنا. بالظبط. الحمص، الترمس لازم يكون موجود فيه. بقول الفول المقلي، بيقلوا الفول وبعدين يملحوه، يتملح. وطبعا لازم يبقى ده من ايام اجدادنا، ده من ايام اجدادنا كل ده كل ده. ومعاه طبعا السمك المملح، لان هم كانوا الفسيخ بقى والرنجة يعني دول موجودين عندنا احنا بس، يعني انا بلاحظ ان احنا بس اللي يعني يعني احنا اللي عندنا الفسيخ والسردين. يعني كأن المصري القديم كان عارف ان الحاجات الاكل ده فيه اوميجا 3 اللي احنا بنقول دلوقتي لازم كله يا ناس الاوميجا 3 في البوري وفي السردين يعني سبحان الله، وفي الرنج. فالمصري كان عنده وعي بالغذاء. نعم. واهتم بانه يقدم هذه الاطعمه والمحاصيل للميت. هو كان بيعتبره مش ميت، هو بيعتبره لا، هو بينتقل الى مرحله اخرى للبعث، وهيطلع فهيلاقي الحاجات دي قدامه، فهيقدر ان هو يزرع، هيقدر ان هو يقدر ياكل لغايه ما يقدر ان هو يعيد الحياه مره اخرى. في كمان مثلا حتحور كان ليها عيد. عيد حتحور بتروح تسيب مكانها وتروح لحورس تلتقي معاه. نعم. ثم ترجع. فكان الفترة اعتقد 5-6 ايام. ال5-6 ايام دول يبدأوا الكهنة يروحوا ينظموا الاحتفال والشعائر بقى، شعائر الكهنة. ثم يحتفل الإله والشعب بقى يحتفل بهذه الاثنين. المصري كان بيشعر بالبهجة
يعني بيحب الحياة ويحب ان يستمتع بالحياة اللي هو عايشها. وكانوا دايما بيتشاركوا الموائد، ويمكن ده ظهر في الكثير من الرسومات اللي وجدت أيوة. على المعابد، ان هم صحيح. كانوا بيعملوا مأدوبات كبيرة جدا كنوع من الترابط وإعادة توثيق العلاقات بين الملك ورعاياه ده على جدران المعابد وعلى يعني موجود بالظبط موجود في اكتر من مكان، يعني في المعابد، سواء نعم. المعابد اللي هي في معبد فيلة او في وادي الجبل، يعني في تونة الجبل، او في كل ده هنلاقي على الجدران ده. احتفل المصري بانتصاره، احتفل نعم. المصري بانه قوي، وانه قادر على ان يحافظ على مصر القديمة. فسجل ده بانه السبايا او اللي هو جابهم، اللي اثرهم باينين، اشكالهم مختلفة. الملك بيقدم للقادة، بيقدم لهم عطايا، بيقدم لهم هدايا، بيقدم لهم بما يشبه يعني دروع. نعم. وكان من الحاجات الغريبة جدا ان الرمز كان رمز ذبابة، يعني الذبابة دي كانت رمز. ازاي؟ بالظبط. ليه بقى؟ الذبابة ليها عينيها بتبص في كل الاتجاهات، 365 بتلف بيهم، بتلف 300. فكانت الذبابة حريصة على انها تشوف كل حاجة، وده فعلا لحد دلوقتي. يعني فكان فيه الذبابة ديت عندهم، ده زي مثلا احنا بنقول دلوقتي الجعران. نعم. لا، كانت الذبابة دي ده احد نقدر نقول الأوسمة اللي كان بياخدها، لأنه معناها انه حريص حرص شديد ووعي شديد وإقدام. فاحنا ليها طبعا معنى كبير ان هو يحصل عليها. مع ان احنا يعني الذبابه ديت، ليه الذبابه دي بالذات كان ده. خلينا ننتقل بقى من اجدادنا المصريين. نعم. وحتى لما جت الديانه المسيحيه الى مصر ايضا احتفلوا، يعني حبوا الاجواء المصريه الجميله، زي ما بنقول نحن نؤثر ولا نتاثر. فيعني احنا اثرنا في برضو في الديانه المسيحيه ان احنا كنا بنحتفل. احنا يعني احنا شعب اصلنا، لا احنا شعب واحد. اكيد طبعا. فاحتفلنا المسيحيين بقى في ميلاد المسيح المجيد بالظبط. الميلاد لازم. عندنا من الحاجات الجميله جدا ان احنا حد السعف ده يعني مصريين، كل المصريين، هي المصريين كلهم، يعني ما اقدرش اقول مسلم ومسيحي، ولكن الاحتفال دائما يقام نقول المصريين يحتفلون. فكنا واحنا صغيرين ولحد دلوقتي السعف الجديد احنا اللي نعمله. يعني دلوقتي هو في ناس بتشتريه لكن احنا كنا نعمله، نعمل لحد نعمل الشنط ونعمل. وكنت تلاقيه على فكرة في البيوت مسلمين ومسيحيين، كنت تلاقيه نعلق اللي هي النبت بتاع القمح، دلالة الخير، سنة جديدة ودلالة الخير لازم في البيوت تتعلق. وكنا طبعا يعني سبت النور ده بقى حاجة تانية خالص. يعني سبت النور كنا كلنا نجيب يجيبوا لنا الكحل الاسمد ده. وده كحل غالي دلوقتي، غالي جدا. ده الكحل اللي سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام كان يتكحل بيه، ومعروف ان هو بيعالج من الكثير من الامراض. يتحط في المكحله والمرود بتاع المرود، ويتكحلوا الفتيات. بس بقى يتكحلوا ازاي؟ لازم بصله
وتتحط البصله وتحطها ونحطها وتدمع العين علشان يقول لك العين تفتح بعد كده. فده وده على فكره في كل يعني بس في دي عادات صعيديه شويه وفي الدلتا صح وفي كده؟ الدلتا وفي الدلتا علشان العين تنور. الدموع اذا كان في اي حاجه كانوا بيحبوا يعملوها للاطفال كمان الصغيرين. أيوة. ولو في بعض الفتيان او الفتيات اللي عندهم بعض الامراض يعالجوهم بهذه الطريقه. فكان يعني ده من الحاجات المهمه جدا. عادات جميله ومفيده يعني. طبعا خلينا نقول ان بعد المسيحيه جاء المسلمين، ولكن لم تظهر الاحتفالات او الاحتفالات الدينيه والادعيه الدينيه اللي بتتقال غير بعد مجيء الفاطميين اللي حاولوا ان هم يتقربوا الى المصريين بهذه العادات. طبعا يعني فكره ان هم جم ومعاهم استقبلهم بفوانيس، ودي فكره اللي هي بعد كده دي كانت بدايه الفانوس. بدايه الفانوس وبدايه احتفالنا في رمضان. شهر رمضان ده شهر الاحتفال. طبعا كل مصر بتحتفل. الزينه اللي بتتواجد دي عادات قديمه واصيله فينا، وكلنا بنقعد مع بعض. نعم. صلاه التراويح البيوت تطلع في صلاه التراويح، يطلعوا الرز بلبن، يطلعوا الاكل يعني العصاير. نعم. يطلعوا يعني كمان التمور، تمر هندي، كل حاجه امر الدين يروح على للمصليين في الجامع طبعا. ياكلوا. في طبعا ناس كانوا كبار بمعتكفين. طب المعتكف ده هيعمل ايه؟ تروح له الصواني، بتطرح له لغايه عنده. وهنا اظن جت فكره الايه؟ ان مائده الرحمن. مشاهدينا الكرام تعالوا بينا نروح لفاصل. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. كان الفاطميين بيحاولوا دايما يتقربوا الى المصريين، وخاصه ان هم عارفين ان المصري كان يميل الى المناسبات الدينيه والطقوس الدينيه. نعم. فحاولوا ان هم يقيموا المآدب لتجميع المسلمين في المناسبات كنوع من المشاركه والتقرب، ان هم هياكلوا معاهم. واحنا كمصريين بطبيعتنا يعني بنحب هذه العادات الجميله والألفة. فهم حاولوا يتقربوا عن طريق هذه الموائد. طبعا ده من الحاجات اللطيفه جدا. وايضا اللي كانوا بيعملوا زي حضرات، او يعني عايزه اقول ايه، مولد، يقعدوا ينشدوا ويصلوا على سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام. الذكر ايوه. نعم. والاذكار وكده. يعني هم اساسا الفاطميين هم اول من بدأ هذه الاحتفالات. بالتأكيد طبعا هم اول من بدأ، ومن هنا بدأ بقى انطلقنا بقى الموالد بقى. الموالد ما في مولد الا هو احتفال اكيد. يعني بداية ما السيدة زينب ام العوادس. نعم. ستنا نفيسة، سيدنا الحسين، الرفاعي. انا شفت الرفاعي ده بيعملوا له يعني مشهد طلعه شيء، اشاير
وزفه بالطبل وبال يعني بال حاجات الناس اللي هم معاهم التعابين كده، الحاجات دي بتطلعوا بيها حاجات غريبه. لا وغريبة. خلينا نقول ان كان في بعض المظاهر الجميله اللي هي كانوا بيحتفلوا بآل البيت عن طريق المدح، الأدعية. طبعا في بعض الحاجات اللي يعني المخالفات شويه. اصل الرفاعي هو يعني هم الرفاعيه مشهورين بده، لكن كانت يطلعوا من شارع محمد علي لحد الرفاعي، وانت كل الناس حواليهم وهم بحضرة وذكر وقاعدين يعني طبعا حاجات جميلة، حاجات جميلة. وبعدها بقى ابتدينا ان احنا نقيم او يعني ننشد بعض الاغاني الدينية اللي مطربينا الجمال عملوها، ثم انتقلنا الى المناسبات الوطنية الجميلة. نعم. اللي ابتدينا نسمعها بقى، ودي مرسخه فينا زي ما قلتي حضرتك ان كانت بدايتها من عند اجدادنا. ايوه بالظبط بالظبط. يعني الحمد لله ان احنا مثلا بنحتفل طبعا ب 6 اكتوبر. طبعا ده من الاعياد الرئيسيه عندنا. ده الاعياد الرئيسيه. 10 رمضان في رمضان طبعا. ده شيء بتحس بان اننا ننتمي الى هذه الارض دي. احنا الارض دي بتاعتنا، دي ارضنا. يعني اتسقت بدمائنا وبدماء ولادنا، فبنحس بيها. من الحاجات برضو القريب ان احنا هنحتفل بيها مثلا نعم عيد العمال. طبعا. يعني عيد العمال بنحتفل بيه، وده من الحاجات الاحساس بان العامل هو العامل اللي كان بيشيل الحجر وبيبني، هو العامل دلوقتي اللي على المصنع، وهو العامل اللي موجود وبيعمل تنمية ويعني حضارة أيضا. فاحتفالنا باحتفال الليل. طيب خلينا نتكلم معلش تحرير سينا. بالظبط، تحرير سينا طبعا من الأعياد الجميلة اللي احنا حريصين نعم. ان احنا نحتفل بيها. نعم. ولكن انا عايزه اتكلم عن البعد الاقتصادي. نعم. للاحتفال بهذه المناسبات، وخاصه ان في بعض هذه المناسبات بيكون في عمليه من البيع والشراء، دي طبعا كلها يعني بتفتح ابواب كتير زي ما بنقول. ده صحيح، ده صحيح. هقول لحضرتك على حاجه احنا ده حاجه انا كنت بقى بشوفها. نعم. أنا كنت قاعدة فترة في الزقازيق، فكنا بنروح يوم الوقفة ناخد أكلنا ونروح على المقابر. كل المصريين في كل واحد على ونفطر ونفضل موجودين، اللي أطفال بتلعب واللي لحد يجي الصبح تلاقي بتوع غزل البنات، تلاقي بتوع البونبوني، البالونات، كل الناس جايه. فبيبقى تحس ان ده عيد، يعني الناس قاعده في عيد، والورد والقرص وكل الحاجات دي كله طبعا، والخوص، كل الناس بتشتري وبتبيع. برضو مثلا في احنا عندنا عيد الأضحى. طبعا عيد الأضحى اللي ما بيقدرش يعني يذبح ويضحي بيروح يشتري. اللي بيضحي بيروح السوق يشتري. وبتشوفي مظاهر بقى تواجد الخرفان في الشوارع. طبعا في من الحاجات الحلوة اللي ما اعرفش دلوقتي بتتعمل او لا. لما تيجي نذبح الخروف ويتسلخ، نشوف مين اكبر حد في الشارع ونهديه اللي هي تعتبر الراس واللي هي الفرو اللي بيبقى عليه ده، صح؟ يهدوا له الفرو، لان كل سنه هو يعني كبير، فالفرو ده بيدفيه في الشتاء،
فيغير فبيدوا له ممكن في الاماكن اللي هي الشعبيه الشعبيه ممكن يكون بيوجد برضه، انا مش هقدر احكم قوي، ولكن خلينا نقول ان هناك بعض المناطق اللي ما زالت محتفظه نعم بهذه التقاليد وما زالت تطبقها حتى الان. ده حقيقي. ثم انت لازم يوزع ده في الاسلام لازم الثلث للتوزيع للجيران والاحباء، وده بيحصل وده لازم يحصل طبعا. وكنا احنا كعيال نروح نبقى مبسوطين بقى اكيد طبعا. لا مش بس نبقى مبسوطين، ده احنا إيه؟ احنا مستنيين بقى هناخد العيديه. العيديه ده احنا بننام بنحلم بيها. لان انا هروح يعني واخده باسكت وراحه ادي اللحمه، مش هيسيبوني كده وانا لابسه في العيد بقى. اكيد طبعا هيدوني طبعا هيدوني عيديه. فكنا بنتنافس على كام خدنا العيديات من وبرضه هم كانوا يجيبوا لنا العيديه الصبح. حضرتك كل اللي دابحين غالبيتهم بياخدوا الراس وحاجه اسمها بيسموها السقط، اللي هو كل حاجه تقصدي حضرتك؟ لا من الذبيحه. اوكي. بياخدوها ويبداوا بعد الصلاه على طول في ناس تقعد تاكلها. ما هي في العادات بقى المصريه الاصيله ان بتتجمع الاسره كلها يفطروا من هذه الذبيحه. الذبيحه لازم يفطروا بالظبط، دي عاده مصريه في كل البيوت وما زال حتى وقتنا هذا يعني. حتى اللي بيذبح بيدي للي مش قادر يذبح عشان يقدروا ان هم يفرحوا اولادهم ويفطروا ويشعروا ان هم نفسهم بالظبط كده بالعيد يعني. طيب من وجهه نظرك يعني في حاجات مظاهر كتير قوي اختلفت. لو هنيجي نقارن بين دلوقتي وبين زمان في الاحتفال بكل هذه الاعياد سواء كانت المسيحيه او الاسلاميه، بنجد ان هناك الكثير من الاختلافات. هل تعتقدين ان التطور التكنولوجي والعولمه هم من ادوا الى هذه التغيرات؟ لو احنا شفنا المجتمع المصري هنجد ان لا يقل عن 70% من المجتمع المصري عايش في الاقاليم، عايش تقريبا في الريف وفي الصعيد، وهم اكتر ناس مرتبطين بالعادات والتقاليد. نعم. مش هنقيس على القاهرة مثلا او المدن والاسكندرية، لا، لان دول ممكن يكون في طبعا تغيرات، وإن كان ساعات نلاقي المصريين اللي هم أصلهم من الصعيد أو أصلهم من الدلتا في الأجازات بيسافروا. نعم. عشان يعيدوا مع أهاليهم، وده هنا ارتباط بالعادات. يعني هو مش هيعيد هنا لكن هيعيد مع أهله علشان ممارسة العادات مع الأسرة ومع العيلة الكبيرة. فما أعتقدش إنها في تأثير مؤكد، لكن مش اللي هو تأثير كبير قوي يعني. لكن لأن الناس كلها قاعدين في الأرياف، قاعدين في الدلتا، قاعدين في الأقاليم في الصعيد، ففي لسه يعني في أكلات احنا ما نعرفهاش في مصر خالص. بتتعمل في الريف في الصعيد ما نعرفهاش تماما. ده مش معناها ان هي تم يعني ان احنا نسيناها، لا، ده هم بيعملوه. العيش الشمسي، انت عارفه العيش الشمسي ده من ايام الفراعنه وما زال لغايه دلوقتي، وما زال لغايه دلوقتي. الصعيد لازم يعملوا العيش الشمسي. وشوفي كلمه الشمسي لانه بيستوي على الشمس. على الشمس. ونفس الطريقه هي الطريقه اللي كان بيعملها المصري القديم او المصريه القديمه. احنا ما زلنا محتفظين، ولكن مش هنقدر ننكر ان هناك بعض التحديات اللي ممكن تكون بتواجه المصريين في الاحتفال او في ممارسة هذه العادات والتقاليد التي اعتادوا عليها للاحتفال. من وجهة نظرك ايه اهم هذه التحديات؟ يعني اهم هذه التحديات برضو اقدر اقول زي ما حضرتك قلتي انه الشباب الجديد
يعني مش مرتبط قوي بالعادات. يعني نعم. علينا ان احنا برضو نعرف الحياة والحياة المعاصرة والتكنولوجيا وسرعة الإيقاع وخلتهم ان الحياة. هم بعاد شوية. خلتهم برضو بعاد شوية عن فمثلا معلش انا بلاقي الشاب بدل ما ياكل في البيت بياكل تيك اواي ومش عارفه ايه يعني للأسف كلنا للاسف يعني. لكن المفروض ان احنا من الطفولة نربي ابننا وبنتنا على ان يبقى في عادات يعني نقدر نعملها احنا كمان يعني. نعم. ما هو في حاجات ما نقدرش نعملها دلوقتي يعني. نعم. فممكن عادات نقدر نعملها من السهولة ان احنا نقدر يعني نقدمها ونحافظ عليها، لان العادات والتقاليد والطقوس هي دي ملامح الشعب. أكيد. ده ملامح الشعب، والشعب المصري ملامحه رائعة جميلة. ومتنوع ومتعدد ومتجذر في الأرض. نعم. فبالتأكيد يعني احنا الحمد لله يعني مصر شعب هتفضل دايما بخير. الحمد لله. طبعا حضرتك نورتيني. الله يخليك. وكل سنة وحضرتك وحضرتك وكل طيبة. أسرتك الكريمة الله بخير وسعادة، يخليك. وكل المصريين الله بخير يخليك، يا وعلى رب. كل المصريين يا رب، وعلى مصر وعلى كل إنسان مصري في كل مكان. طبعا بشكر ضيفتي العزيزة الناقدة والأديبة زينب العسال، شكرا لحضرتك. الله يعفو عليك. مشاهدينا الكرام، يا رب النهارده حلقتنا تكون عجبتكم. بشكر كل فريق العمل، وحتى نلتقي حلقة جديدة، لكم مني كل تحية.